يجب الرجوع إلى الخدمة العسكرية الإجبارية. غير موافق. غير موافق. غير موافق. أعتقد موافق إلى حد ما يعني، إلا الحالات طبعا الإنسانية الصعبة يعني. طبعا غير موافق لأن مش إجباري الموضوع، مش إجباري يعني حسب الظروف اللي قاعد فيها أنت. ممكن إني حاجة للوطن أو حاجة أخرى، لكن تقدر تقدم حاجة أخرى، مش ضروري خدمة عسكرية بس. صح. أكيد موافق. موافق للرجال يعني تكون خدمة عسكرية إجبارية. what about you؟ موافق أكيد، بس نتمنى تكون في اختياري للنساء يعني. أنا موافق، يعني مش حنمشي للخدمة العسكرية، بس أنا الشيء هذا ممكن يساعد الأجيال القادمة بأنهم هم يكون عندهم انتماء أو إحساس بالمسؤولية تجاه الوطن. نعم. غير موافق. موافق. ليش لا؟ موافق. موافق. طبعا موافق. يجب على الدولة أن تؤسس خدمة إجبارية بديلة عن الخدمة العسكرية على شكل خدمة مواطنة إنسانية صحية بيئية اجتماعية. موافق. هذه نقطة مهمة بك. موضوع جميل. موافق. موافق. أعتقد أن هذا شيء مهم جدا. موافق. موافق كده كده موافق. هذه تو حاجة الوطنية، حاجة الواحد ما يقدرش يقدم خدمة عسكرية، بس يقدر في يده يدير حاجة أخرى، خدمة إنسانية صحية مثلا، يعاون. صح. هذا كله للبلاد يعني، مش اجتماعية. بالنسبة لي أنا غير موافق، يعني ما يقدروش يجبروا الشباب على شيء إجباري خاطر الخدمة العسكرية. ما فهمتهاش فهمتيها؟ أنا موافقة مع النقطة هذه. أكيد يكون أن تكون فيه زي العمل التطوعي إلزامي في الصحة، في النشاطات الاجتماعية. لأن الشيء هذا يعزز في نفس الإنسان كما تقولي المسؤولية، أو ينظر للشخص اللي يتعب في الحاجة هذه يقدر أكثر، يكون له تقدير للإنسان اللي يخدم في الشيء هذا. واجب وطني يعني. زي مثلا عمل النظافة في الشارع، هذا يعني أتفه حاجة. إنك لو أنت تحس بتعبهم مش حترضى إنك تعزك حاجة أو تحافظ بروحك على النظافة. فأنا مؤيدة للشيء هذا، إنه يكون في شيء إلزامي غير التطوع في الجيش. فهمت عليكي. موافق حتى أنا معها. يعني لو الخدمة العسكرية لو توفر فيها خدمة المواطن اللي هي الإنسانية والصحية والبيئية والاجتماعية، حتكون يعني أكيد خدمة حيكون الشباب كلهم مقبلين عليها، وهم بكل قناعة إنهم يقدموا الخدمة هذه تجاه الوطن. موافق. مؤيد للفكرة هذه أو للرأي هذا، شيء بديل للعسكرية. موافق. هذه يعني أنا موافق عليها وفكرة جميلة يعني. أكيد نعم موافق. هناك الكثير من الحريات الوقت الحالي. نعم فيه. نعم. لا توجد الحرية. لا طبعا أكيد. أكيد شيء كل شخص وحريته، ما حد يفرض عليه حد حاجة. نعم هناك الكثير من الحرية حسب هو مفهوم حرية، لكن احنا في وقتنا الحالي اصلا ما عادش نشوف اصلا في قوانين ولا ضوابط. الحرية قاعدة من اوسع ابوابها. لا هذه مش حرية اللي تحكي عليه انت، هذا بلطجة. لكن كحريات شخصية ما فيش. ما هي حرية التصرف قاعدة، لانه ما فيش عندنا ضوابط، بس لا. مش انه حرية اعطيها لك قانون او هيك. من هم اللي تو تحكي عليهم انت؟ في ناس معينة صح، هذوما مسموح لهم بالشيء هذا، لكن حرية الأفراد تو مش متوفرة. مقيدة. في الوضع الحالي ما نقدرش نقول نعم وما نقدرش نقول لا. ما فيش يعني في حريات، وفي نفس الوقت نحس إن لا في شيء يحد من الحريات هذين أو حقق في الحرية. نعم. نعم. لا مش باين. لا. نعم. نعم. الديمقراطية هي أسوأ نظام حكم باستثناء كل الآخرين.
موافق، ممكن يكون أسوأ نظام حكم. غير موافق. حنقول موافق بالنسبة لمجتمعنا. لا، غير موافق. هي ديمقراطية تقد نوعا ما بحدود، يعني مش ديمقراطية اللي ما فيش لها ضوابط أو حدود. أكيد موافق في حالة إن شنو الديمقراطية، يعني مش كل شخص، مش كل دولة تمشي معها حكم. في ليبيا هنا نحس فيها ما تمشيش، مستحيل في ليبيا الديمقراطية يعني. لأن مع احترامي يبقوا الناس متعلمة. صح، حاجة وحين مثقفين أكثر منا. غير موافق. حاليا أنا ضد الديمقراطية. أسوأ حاليا والله بعدين هي صراحة سيئة. يب. بعد ما أنا ممكن فهمت شو معنى الديمقراطية، هي أسوأ نظام. فعلا هي أسوأ نظام، لأن حتى الناس الدول الكبرى اللي تعتبر نفسها من الدول الديمقراطية تعاني بمشاكل أصبح أكبر من المشاكل الدول الثانية. غير موافق. غير موافق. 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 غير موافق. موافق. التصويت في الانتخابات بالنسبة لك هو حق أساسي للجميع، واجب وطني ينبغي أن يكون إجباري، وهم ديمقراطي بدون فائدة. حق أساسي للجميع ممكن يكون. حق أساسي للجميع. برضو الجواب حيكون بالنسبة لمجتمعنا وهم ديمقراطي بدون فائدة. لا، هو حق أساسي للجميع أكيد، حق للجميع تصويت، اختيار يعني. حاليا هو وهم ديمقراطي بدون فائدة. صح. لكن يفرض أنه يكون حق أساسي للجميع، واجب وطني يكون إجباري. بالنسبة لي واجب وطني ينبغي أن يكون إجباري. وهم ديمقراطي بدون فائدة. يس، أنا جربت مرتين حتى أنا التصويت، وقلت لازم هذا مسؤولية تجاه وطني وطلع وهم بدون فائدة. المرة هذه أنا اعتكفت عن التصويت. أكيد حنكون وهم ديمقراطي بدون فائدة، بدون أي تعقيد. واجب وطني ينبغي أن يكون إجباري، حق أساسي للجميع. حق أساسي للجميع. وهم ديمقراطي بدون فائدة. حق أساسي للجميع، وواجب وطني ينبغي علينا أن يكون إجباري. يعني هذه انتخابات، يعني واجب علينا أن نحن لما يكون في وقت انتخابات لازم نكون نحن أول وحدين، يعني حاجة هذه تهمنا نحن وتهم بلادنا. يعني حق أساسي للجميع. للعمل ضد المأساة البيئية القادمة يجب إعطاء الأولوية لفرض قواعد للتنمية المستدامة، منع الطاقات الأحفورية فورا، التغيير الشامل لأساليب الاستهلاك، منع المبيدات الحشرية والكائنات المعددة وراثيا، تنشيط القرى لتخفيض مساحات المدن الكبرى. التغيير الشامل ممكن لأساليب الاستهلاك، هذا من أهم الحاجات. أنا أعتقد أن فرض قواعد التنمية المستدامة، طبعا العالم كله يعني مهتمين بموضوع الجانب التنمية المستدامة. يعني يقول التغيير الشامل لأساليب الاستهلاك، ونفس الوقت تنشيط القرى لتخفيض مساحات المدن الكبرى. يعني هذا كله قاعدين ماشيين فيه تو حتى. بالنسبة لي أنا فرض قواعد للتنمية المستدامة. منع الطاقات، التغيير الشامل لأساليب الاستهلاك، وتنشيط القرى أيضا، لأن عندنا مشكلة توا حتى في الجبل الأخضر بدأوا يبنوا، بدأن الغابات يقلن، وهيك نسبة المشاكل البيئية حتزيد. فعندي الخيارين هذين مهمات. أقري عقابة تنشيط القرى عشان تخفض مساحات المدن الكبرى. يعني يجي في استنزاف للمدن. لا مش استنزاف، هنا في مكانات طبيعية المفروض ما يقربوهنش، ما يبنوش فيهن، هذين يقدن قرى، وفي مكانات مخصصة للمدن، هذين يقدن مدن، يعني بدون ما حد يغير النظام البيئي. أنا حنختار التغيير الشامل لأساليب الاستهلاك. يعني ممكن الإجابة الأولى فرض قواعد التنمية، وتنشيط القرى لتخفيض المساحات المدن الكبرى. منع المبيدات الحشرية والكائنات المعدلة والراتية، يعني مش عارف شنو الخرطة اللي نديرها. التعليم الصح. التغيير الشامل لأساليب الاستهلاك،
أيضا تنشيط القرى، تخفيض مساحات المدن الكبرى. فرض قواعد للتنمية المستدامة. فرض قواعد للتنمية المستدامة.